السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. دلوقتي احنا في مهمة جديدة يا جماعة، ودلوقتي احنا هنحاول نهزم وحوش يا جماعة، وحوش. انا بتوقع انه وحوش. طبعا هي المهمة اللي هوريها لكم دلوقتي. راحت فين؟ هي المهمة دي دهيا يا جماعة، المهمة دي المهمة ده هي يا جماعة. في الوقت احنا هنبلشها وسويا. طبعا انا عاملها اصلا، ف انتم يلا شوفوني هعملها تاني قدام. دلوقتي احنا هنروح نلبس هذا اللبس اللي راح افرجيكم اياه هلا، هاد. طيب هذا اللبس، في ناس بتقول لي انا لما يجي اضربهن ما بيحصل لهم اشي، ما بيحصل لهم اشي. طيب شو اعمل؟ انا هلا راح اجيب، راح روح هون لل Sacoma Corporation وراح اشتري هاي الجرعة هذه، هذه يا جماعة، هذه اللي راح اشتريها. ف انتم اشتروها وبدي اياكم تعملوا يلي راح اعمله هلا، وبنصح ان ان ان, إن نشتري وحدة كمان. يلا وبنروح على هذا المكان، هذا يا جماعة، هذا المكان بنروح له، بنروح له. وبعدين بنجي لهون بنلاقي انه في هون وحوش خطيرين كتير. طيب كيف بنغلبهم يا جماعة؟ كيف كيف؟ انا رح خليهم، رح اقرب منهم هيك هيك، ما تخافوا ما رح يعملوا لكم اشي. شوفوا شوفوا يا جماعة كيف كيف شكله، هو كبير كبير كتير وبيخوف. شوفوا شوفوا. طيب وهلا رح احط هاي الجرعة ورح اجي لهون. بنلاحظ انه ان هن بيبدأوا يصغروا يا جماعة، بيبدأوا يصغروا. طيب رح قرب هلا من هادي ورح اضربها هادي يا جماعة هيك، ورح اوقف بجنبها بس، وفورا ما اوقف بجنبها هي ماتت يا جماعة، ماتت. شوفوا ماتت يا جماعة، اقوى شخص فيهم ماتوا. وهلا انتم ما عليكم الا تنتظروا، لانه لما بيصيروا يضربوا بيضربوا نفسهم. شوفوا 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 يا جماعة بيضحكوا كتير. طيب هلا انتم انتظروا بس مع الوقت وين رح رح يموتوا. okay يا جماعة هلا ما في الا واحد، وبعتقد انه قدامي يعني هيك، هادو هنيك. يلا يا جماعة هادول الجداد اجوا يا جماعة. هلا لازم نخليهم يصغروا، لازم نخليهم يقربوا من الجرعة اللي عملناها مشان يصغروا. هيك هيك بنلاحظ انهم بدأوا يصغروا يا جماعة. هذا قرب انه يموت، فراح اعمل هيك مات. ما صار الا هاد وشوية يلي وشوية من معه، هيك مات يا جماعة. وهلا ما صار الا الصغار هدول، وطبعا هن بيجوا نفسهم لما يجوا يضربوا، فراح استنى كمان شوي مشان يموتوا. وخليكم معي guys، خليكم معي. okay guys انا هلا رحت البيت وغيرت لبسي لانه خلص هم صغار ما ينفع يأذوني. طيب هلا راح اضربها. لا لسه ما مات يا جماعة، لا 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 راح موت راح موت، لا لا. طيب طيب يا جماعة، مو مشكلة، مو مشكلة. هلا راح اضربهم من هنيك هيك. امسك. لا خلصت الطلق يا جماعة. يلا يلا مو مهم، مو مهم، راح اضربهم هيك عادي. لا شو بعمل شو بعمل؟ طيب طيب يا يلا هاي يلا يا جماعة، حصل خير حصل خير. إيه طيب وينه وينك يا جماعة، وينك؟ خد تعال. لا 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 راح موت راح موت راح موت راح موت راح موت. انا اللي غلطان، ليش بعمل هيك؟ يلا يلا ما في الا ثلاث. يلا راح استنى وخلاص. بس هيك يا جماعة ما عاد ولا شيء. بس انا المهمة ما اجت لاني انا كنت مأنجزها يا جماعة. شوفوا هذا clear، يعني انا مأنجزها. طيب يلا بقى، قولوا لي في التعليقات، اكتبي كمان يعني ايه، اعملي كمان في الفيديوهات الجاية. و bye bye، اشوفكم على خير.